عمرها 5000 عام، مدينة كبار الملوك والآلهة، عاصمة الأديان وموطن عشتار، فيها أول وأهم مكتبة في التاريخ ومعالم أخرى كثيرة. نيبور كنز تاريخي عظيم. تقع مدينة نيبور ويقال لها مدينة نفر أيضا على نحو 10 كيلومترات من قضاء عفك، و35 كيلومترا شمال شرقي الديوانية، ونحو 180 كيلومترا جنوب شرقي العاصمة بغداد، حيث يشطرها مجرى الفرات القديم إلى شطرين. وكانت نيبور مدينة صاخبة مليئة بالحياة والناس، تعاقب على حكمها كل من السومريين والأكديين والبابليين والآشوريين على فترات متعاقبة، إلا أنها لم تكن عاصمة سياسية لأي من هذه الممالك، بل كانت لها مكانة أهم ومن نوع آخر تماما. أكثر المدن العراقية قداسة. كانت نيبور من أعظم المدن المقدسة في العهود التاريخية المتلاحقة، حيث كانت لها مكانة دينية عظيمة، فهي مقر الإله إنليل سيد الهواء والأجواء، ومنذ 1000 الثالثة قبل الميلاد حازت مكانة كبيرة، حتى أن من شروط الحصول على الملوكية في العهد السومري أن تكون هذه المدينة من جملة ممتلكات الملك، لأن إله هذه المدينة هو الذي يمنح لقب الملوكية. إذن كانت طوال تاريخها تابعة للملوك الأقوياء الذين تولوا الحكم في أورك وأور وبابل ونينوى، وكانوا يتنافسون في تقديم القرابين والهدايا لإرضاء إله هذه المدينة. ومع بدء أول عمليات التنقيب في مدينة نيبور عام 1889 ميلادية من قبل بعثة آثارية من جامعة بنسلفانيا الأمريكية، اكتشفت المكانة التاريخية العظيمة لهذه المدينة، إذ عثر فيها على أول مكتبة في التاريخ وأول صيدلية في التاريخ، وتبين أن أول من لعب كرة القدم كان من نيبور، حيث عثر على لوح طيني يظهر فيه رجل وأمام قدمه ما يشبه كرة القدم. كذلك عثر على أقدم تقويم زراعي في التاريخ، والمدهش أن التقويم تضمن معلومات عن طرق الزراعة والري بالكيفية نفسها التي يتبعها الفلاح العراقي في الوقت الحاضر. معالم تاريخية عظيمة. من أهم المعالم التي تميز مدينة نيبور معبد آيكور، وتعني تسميته بيت الجبل العلوي، وما تزال طبقاته موجودة حتى اليوم. كذلك يوجد في مختلف حارات المدينة كتابات تشير إلى أسماء ملوك مروا عليها. كذلك من أهم معالمها الزقورة ومعبد إيكو، الذي يتكون من كتلة صلدة من اللبن المغلف بالآجر، ويمثل برجاً مدرجاً مربع القاعدة، وترتفع بقاياه حالياً حوالي 15 متراً. أما سابقاً فكان يتألف من مصطبة أو عدة مصاطب يعلوها معبد صغير يصعد إليه ب3 سلالم، وما تزال آثارها شاخصة في الضلع الجنوبية الشرقية من البرج. وكان ينتصب في المعبد تمثال الإله إنليل، الذي يقال إنه كان من الذهب الخالص، بينما كانت احتفالات رأس السنة تقام عادة في هذا المعبد، لكن اليوم لم يبق من بنائه شيء. وقد شيد هذه الزقورة الملك أورنامو حاكم مدينة أور ومؤسس السلالة الثالثة فيها نحو عام 2050 قبل الميلاد. ومن المعابد المهمة الأخرى بالمدينة أيضا معبد الإله إنآنا سيدة الحب والحرب، التي عرفت في العهد البابلي وما بعده باسم عشتار. أقدم مكتبة في التاريخ. أيضا من أهم معالم نيبور خزانة رقم الطين، والتي تعد أقدم مكتبة في التاريخ كله،
إذ تم العثور فيها على عدة آلاف من ألواح الطين، والتي تبحث في موضوعات علمية وأدبية واجتماعية. ولعل اكتشاف الرقيم الطيني الذي يحوي على خارطة نيبور وأسماء حاراتها كان من أهم الوسائل التي مهدت الطريق لتحديد معالم هذه المدينة المقدسة. أيضاً من بين الرقم الطينية هناك مجاميع لتمرين الطلاب على الكتابة والاستنساخ، ومجاميع أخرى تشمل على مفردات لغوية وقواميس، كذلك مجاميع تضم نصوصاً رياضية وحسابية وفلكية وتراتيل دينية وحوارات أدبية، إضافة إلى ألواح نقشت بتعابير طقوسية ودينية مختلفة، منها قطعة تمثل حفلة زواج الآلهة إن آنا أي عشتار من إله النبات تموز، والتي يعود تاريخها إلى 2000 قبل الميلاد. نيبور أو نفر كنز تاريخي حقيقي تعرف العلماء من خلاله على علوم وتاريخ تلك الحقبة من بلاد الرافدين. تقع اليوم في منطقة الفرات بالقادسية، وتتبع إدارياً إلى قضاء عفك العراقي، بتعداد سكاني بلغ حوالي 24,000 نسمة عام 2014. فما رأيك بهذه المدينة العظيمة؟ وهل زرتها من قبل؟